تشكيل نادي الزمالك امام انبي. مباراه الزمالك وانبي في المرحله في اخر مباراه في المرحله الاولى. الزمالك هيقابل الفريق انبي في اخر مباراه. التشكيلة الزمالك هيبقى في حراسة المرمى محمد صبحي مش المهدي سليمان. الزمالك بتعمل تدوير بين الحراس زي الاهلي برضو ما بيعمل تدوير بين محمد الشناوي ومصطفى شوبير. الزمالك برضو بيعمل تدوير بين مهدي سليمان ومحمد صبحي لحد بقى ما عواد يخلص التحقيقات بتاعته يرجع ان شاء الله. أربعة في الدفاع محمود بنتاج ومحمد إسماعيل وحسام عبد المجيد وعمر جابر. طبعا محمد إسماعيل مكمل لغاية الونش ما يرجع من الإصابة. طبعا هو في تأهيل دلوقتي. وعمر جابر طبعا كان في إصابة ورجع. محمد إبراهيم الناشئ كان بيلعب مكانه. محمد إبراهيم كان ناشئ لاعب لاعب حلو ومستقبله إن شاء الله هتبقى كويس مع نادي الزمالك بإذن الله. فدول اللي هيبقوا أربعة في الدفاع. خط الوسط هيبقى من ثلاث لعيبة: احمد ربيع وعبد الله السعيد واحمد فتوح. طبعا احمد ربيع هيبقى مكان محمد شحاته. طبعا محمد شحاته انطرد من المباراه اللي فاتت فكده محمد شحاته مش هيلعب المباراه دي ولا المباراه الثانيه اللي في المرحله الاخيره في التتويج بالدوري. يعني المباراه دي مش هيلعبها مباراه انبي. واول مباراه في المرحله الثانيه او المرحله الاخيره مش هيلعبها. فاحمد ربيع مكمل المباراه دي والمباراه اللي بعديها وعالم ممكن يكمل بعد كده. ومعاه جنبه عبد الله السعيد واحمد فتوح. في الهجوم ناصر منسي واخوان بيزيرا وشيكو بنزا. ناس كتير بتعترض على موضوع شيكو بنزا. شيكو بنزا كده كده انت هتعترض لو ما يبداش الشوط الاول يبدا الشوط الثاني. هو شيكو بنزا مستواه في الشوط الاول زي مستواه في الشوط الثاني. بس انت مش واخد بالك والله هو مستواه وحش اصلا. في الشوط الاول وحش وفي الشوط الثاني وحش. كان الافضل اللي هو ممكن يبقى مكانه الدباغ مكانه احمد شريف. كان يبقى مكان شيكو بنزا. فهو شيكو بنزا ما نعرفلوش ايه بالظبط. فاهو معانا. بس ان شاء الله اي تشكيله لنادي الزمالك هيفوز. انا بقول لك اي تشكيله لنادي الزمالك في المباراه اللي جايه هيفوز طبعا. وبالذات كمان مباراه انبي طبعا بعد هزيمه نادي الاهلي من طلائع الجيش 2-1. فيبقى في حماس كبير نادي الزمالك اللي هو يفوز عشان يبقى فرق 6 نقط بينه وبين الاهلي. بيقربوا من الدوري. هتكلم في بيراميدز. انا بقول لك بيراميدز هيقع تاني. بيراميدز هيقع. فانا بقول لك المنافسه اهلي وزمالك. المنافسه هتفضل طول العمر اهلي وزمالك مفيش بيراميدز عشان تبقى فاهم. فالاهلي الزمالك لو فاز وان شاء الله هيفوز على الانبي هيفرق كتير. هيبقوا ممكن 70% الزمالك قرب عن الدوري. هو هيبقى فاضل 6 مباريات من ضمنهم الزمالك هيقابل بيراميدز وهيقابل الاهلي. بس انا بقول لك الاهلي لو فضل بالمستوى ده هيقع مره واثنين وثلاثه. لو فضل بالمستوى ده هيفضل. والزمالك لو فضل بالمستوى ده الزمالك هياخد الدوري. انا بقول لك الزمالك ان شاء الله هياخد الدوري وهياخد الكونفدراليه ويلعب ان شاء الله السنه الجايه كمان في بطوله دوري ابطال افريقيا باذن الله. كل التوفيق لنادي الزمالك ان شاء الله ويفوز على انبي ويفوز المطوشه ال6 اللي جايين وباذن الله ياخد الدوري باذن الله.